أهلا بكم من جديد. منذ عامين والسوريون لا يعرفون النوم على وقع القذائف والقصف المتواصل، فيما يشخص التلفزيون الرسمي بالأمس الأزمة بأنها ناجمة عن الأرق وربما الشخير. هذا حال السوريين منذ عامين، الطائرات فوق رؤوسهم والدبابات والقذائف بجوارهم. فجرهم هكذا، وإن أقبلوا على صباحاتهم نالت الصواريخ من غرف منازلهم، وشوارعهم هكذا، ووجوه شبانهم وصيحات من نسائهم ورجالهم. هم إذن لا ينامون، ويعلم القاصي والداني أن طعم النوم هجرهم منذ أشهر طويلة. فجأة وبعد تأخر طويل يقرر التلفزيون الرسمي السوري أن يبحث علاج المشكلة. يمشي رياضة كذا، يحافظ على يحترم حاجة الإنسان الذكي، هو اللي بيهتم بصحته أكثر شيء، فالنوم هي حاجة للجسد. وأرق السوريين تعالجه نصائح الأطباء حصرا، وبالتالي لازم كل إنسان يحاول يحصل على قدر كافي من النوم كل يوم. في بصر الحرير، الله أكبر. وفي كل مكان وزمان يتكرر المشهد. نعود للتلفزيون الحكومي السوري بالأمس القريب، تجاهل رعب البراميل المتفجرة على الأطفال وضررها المدمر على البشر والحجر، محذرا فقط الله أكبر من أصوات الشخير. الأسباب البسيطة للشخير إنه الواحد لما بيكون نايم على ظهره وجهه للسقف. وين بدنا نروح وين بدنا نجي ما بنعرف.